وصلنا في حلقتنا اللي فاتت لحد ما راح ميسرة لخديجة رضي الله عنها وحكى لها على كل اللي شافه عن الرسول صلى الله عليه وسلم. فضلت خديجة تفكر في اللي حصل وتفكر في محمد صلى الله عليه وسلم واللي سمعته من ميسرة عنه، وبعد ما شافت أمانته وصدقه حكت وفضفضت بسرها لصاحبتها نفيسة، وقالت لها إنها شايفة في محمد بن عبد الله اللي مش شايفاه في أي راجل تاني، فهو الصادق الأمين، وهو الشريف الحسيب، وهو الشهم الكريم، وهو هيكون ليه شأن عظيم وغريب. وقالت لها يكاد قلبي يجزم أنه نبي هذه الأمة. فردت عليها نفيسة وقالت لها لو أذنتي ليا أنا هتصرف في الموضوع ده. وقالت نفيسة إن خديجة بعتتني للنبي أعرض عليه الزواج منها، وفي ناس قالوا إن السيدة خديجة بعتت للنبي بنفسها وقالت له إنها بترغب فيه بسبب القرابة اللي ما بينهم، لأن السيدة خديجة والنبي عليه الصلاة والسلام في ما بينهم صلة قرابة، وكمان علشان سيرته وسط قومه وأمانته وحسن خلقه وصدق حديثه، وعرضت عليه الزواج. ووافق الرسول صلى الله عليه وسلم بالزواج من خديجة، وكلم أعمامه أبو طالب والعباس وحمزة وراحوا لعم السيدة خديجة وطلبوها ليه، وفعلا تم الزواج بينهم. وكانت السيدة خديجة في الوقت ده أفضل نساء قومها نسبا وثروة وعقل، وهي أول امرأة اتزوجها الرسول عليه الصلاة والسلام، ولم يتزوج من غيرها لحد ما ماتت. وده تفسير قول ووجدك عائلا فأغنى، يعني فقير لا مال لك فأغناك الله بالزواج من خديجة رضي الله عنها. عاشت خديجة مع النبي صلى الله عليه وسلم 15 سنة قبل البعثة، حوطته برعايتها وعنايتها واهتمامها، وأنجبت ليه زينب ورقية وأم كلثوم والقاسم اللي كان بيتنادى باسمه، وكانوا بيقولوا له يا أبا القاسم. وفاطمة الزهراء اتولدوا كلهم قبل البعثة ما عدا عبد الله اتولد بعد البعثة، وتعرف عبد الله بالطيب الطاهر. وانشغلت خديجة في تربية أولادها، وشاء ربنا إن القاسم يموت. وفي الفترة دي طلب النبي من عمه أبو طالب، وكان عنده أولاد كتير، إنه يديه علي يربيه علشان يخفف عنه الحمل. وقامت خديجة برعايته. ولما مات العوام بن خويلد أخو خديجة ساب وراه ابنه الزبير، وكان عنده 2 سنين، فقررت خديجة إنها تكفله وترعاه. وكبر الزبير في بيت عمته خديجة وبيت أمه صفية بنت عبد المطلب عمة الرسول. ولما جه حكيم ابن حزام ابن خويلد من الشام كان معاه عبيد، منهم زيد ابن حارثة. فلما دخلت عليه عمته خديجة قال لها اختاري يا عم أي واحد من الأولاد دول انت عايزاه. فاختارت زيد وأخدته، وشافوا الرسول عندها فطلب منها إنها توهبه ليه، فوهبته ليه فأعتقه واتبناه. وده قبل ما ينزل عليه الوحي عليه أفضل الصلاة والسلام. وكان زيد بن حارثة في مكانة الابن من خديجة تمام، وراعته أحسن رعاية، وكان للتربية دي أثرها عليهم كلهم في الإسلام. فكان علي أول من أسلم من الصبيان، والزبير من أوائل اللي دخلوا الإسلام، وزيد بن حارثة تاني من أسلم بعد علي. وكان النبي بيواصل اختلاقه بنفسه في غار حراء، وكانت خديجة في الوقت ده بين بيتها وتجارتها، ورغم انشغالها لكنها كانت دايما حريصة على إرضاء النبي صلى الله عليه وسلم، وعمر ما صدر منها أي حاجة تزعله أو تغضبه. ولما تحبب للنبي الخلوة في غار حراء كان موقف خديجة من الموضوع ده كانت ليه نعم المعين والمساعد، فكانت بتجهز له كل اللي بيحتاجه في خلوته من أكل وشرب وفرش ياخده معاه قبل خروجه للغار، ولو طالت غيبته تاخد هي ليه الأكل وتوديه. وفي بعض الأوقات كانت بتكون معاه في خلوته تونسه وتسقيه وتطعمه. ولما وصل النبي صلى الله عليه وسلم سن 40 بدأت تبان ليه أمارات يشوفها أو يسمعها، سواء كان صاحي أو نايم. فكان مثلا يسمع حد بيناديه، أو تسليم الحجر والشجر عليه، أو رؤية بيشوفها وبتتحقق زي وضوح النهار بكل تفاصيلها زي ما شافها تمام. لحد ما في يوم من الأيام
نزل عليه الوحي زي ما قلنا في حلقة نزول الوحي قبل كده. ورجع الرسول بعد اللي حصل معاه قلبه بيرتعش، ودخل على السيدة خديجة وقال لها زملوني زملوني، فغطوه لحد ما هدي وبعد عنه الخوف. وحكى لخديجة على اللي حصل واللي كان، وقال لها انه خاف على نفسه من اللي شافه. فردت عليه خديجة وقالت له كلا والله ما يخزيك الله أبدا، إنك لتصل الرحم وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق، وكانت سند وعون ليه. مش بس كده، ما سابتهوش للأوهام وظنونه، وأخدته لابن عمها ورقة بن نوفل، وكانت نصر في الجاهلية، يعني اتبع دين سيدنا عيسى. وكان شيخ كبير السن وعالم في أمور الدين. قالت له خديجة يا ابن عم اسمع من ابن أخيك. فقال له ورقة ماذا ترى؟ فقال له الرسول على اللي شافه، وقال له الله أكبر الله أكبر، ده الناموس اللي نزل على موسى، وإن ده جبريل عليه السلام. وقال يا ريتني أكون عايش في اليوم اللي هيخرجك فيه قومك. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم أمخرجهم؟ فقال له ورقة بن نوفل والله ما أتى أحد من قبلك بمثل ما أتيت به إلا وأخرجوا قومه، فأنا لو كنت عايش هنصرك وأقف جنبك وسندك بكل قوتي، لكنه مات وفطر الوحي عن النبي. وبكده تكون حضرت السيدة خديجة نزول الوحي على النبي وتكليفه. طيب يا ترى كان موقفها إيه؟ هنعرف بقية الكلام في الحلقة الجاية إن شاء الله.